المدثر المدثر. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 15. تدريبات على الشدتين في كلمة. يزكى يزكى يزكى. يذكر يذكر يذكر. المدثر المدثر المدثر. المزمل المزمل المزمل. عليين عليين عليين. عليون عليون عليون. إن الذين إن الذين إن الذين إلا الذين إلا الذين إلا الذين. من شر النفاثات من شر النفاثات من شر النفاثات. فعال لما يريد فعال لما يريد. فعال لما يريد.